اجي توجدي معايا هذا المسمن، كيجي لذيذ وهشيش، واهم حاجة كيجي عامر بالحشوه والفرماج. اول حاجة كنحتاجو 4 الكيسان ديال الدقيق، كاس ديال الفينو، معلقه صغيرة ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال السنيده ومعلقة صغيرة ديال الخميره. كنعلكو ديك العجينة مزيان وكندهنوها بالزيت وكنخليوها ترتاح، ومباشرة كندوزو للحشو. بالنسبة للحشو غنخليها لكم مكتوبة لتحت كاملة مع العطريه. صافي، من مورا كندوزو كنفرقوا ديك العجينة كويورات وكنديروا لها فحال المسمن العادي في الاول، ومن بعد كنطلقوا هذوك المسمنات ديالنا وكنقطعوهم بهذه الطريقة كما كنوريكم في الفيديو. كيجيو صراحة زويونين وكيجي مورق. هنايا راني كندهنهم بالزبده والزيت والنشا وصافي. هنايا عمرت الحشوه ديالي، درت الفرماج وصافي. هنايا طويتهم كما كتشوفوا في الفيديو، صراحة الطريقة زوينة. من بعد دهنتهم بالبيض وخلاص. راجلي هنا ضروري يدير معايا يديه، ودخلتهم الفران على درجه 180 الفوق والتحت. صراحة كيجيو زوينين وكيجيو هشاش. تهلاو فراسكم، باي باي.